في هاي الحلقة السريعة إن شاء الله راح نحكي عن سبب حدوث أصوات القلب. طبعا لا تنسوا تعملوا لنا لايك واشتراك في حال عجبتكم الحلقة. السلام عليكم، معكم معتصم رائد في قناة توازن. يمكن سماع نبضات القلب إذا وضعت سماعة طبية على جدار الصدر إلى اليسار من عظم القص. أصوات القلب سببها الاهتزازات في النسيج القلبي والمرافقة لإغلاق الصمامات القلبية. يمكن سماع صوتين من القلب. الأصوات الاثنين مثل دب ولاب. بفصل بين هدول الصوتين طبعا توقف قصير. الصوت الأول لاب، صوت عالي النغمة يحدث خلال انقباض البطينين ventricular contraction، وسبب حدوث هذا الصوت هو انغلاق الصمامات الأذينية والبطينية closure of atrioventricular valves. الصمامين هما الصمام التاجي mitral valve والصمام الثلاثي الشرفات tricuspid valve. أما الصوت الثاني داب، صوت ناعم منخفض النغمة ويحدث أثناء استرخاء البطينين ventricular relaxation، وسبب حدوث هذا الصوت هو انغلاق الصمام الرئوي والصمام الأبهري closure of aortic and pulmonary valves. هذه كانت نهاية حلقتنا السريعة، بنشكركم على المتابعة. لا تنسوا تعملوا لنا لايك واشتراك وتزوروا قناتنا على اليوتيوب وتشاهدوا الحلقات السابقة واعملوا اشتراك وفعلوا زر الجرس حتى توصلكم الحلقات القادمة إن شاء الله. والسلام عليكم.